شباب يوم سوينا تشيجي هيكون، مين يعرف تشيجي هيكون وين مشهورة أكثر شيء؟ اللي بيعرف اكتب لنا بالتعليقات. مين أول واحد يكتب لنا بالتعليقات بده يربح معنا صحن تشيجي هيكون. شوفوا لي المنظر، يعني شيء بالفعل شيء فاخر على الآخر. هاي بقدونس وبس، بصل أخضر. يعني مين بيعرف أكثر وين مشهورة اكتب لنا بالتعليقات تشيجي هيكون. شوفوا لي المنظر ما شاء الله وتبارك الله. وهذا جي ورا الكواليس، شوف هي ما هالمرة ما مسحت ورا الكواليس، شوف ولادي يدفشوا بعض. هالمرة ما مسحت ولا كواليس. ضرب بنت قال هذا مكاني، بنت قال هذا بمكاني، أنا بدي أصور كمان، أنا كمان صوروني كمان، ولا تزعل. هذا كل مرة ورا كواليس مسحها، بس هالمرة خليتها. وهي ولا تنسونا like ومتابعة وشيروا، دخيل لكم أهم شيء متابعة، خلينا نوصل 50,000 متابع. ولا تنسوا تكتبوا لنا تعليقات انه وين مشهورة تشيجي هيكون.